السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المتابعين الأفاضل ديال قناة فضاء يارا، نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة وبخير. اليوم غادي نشوفوا عروض وتخفيضات مرجان اللي مازال مستمرة إلى غاية 8 دجنبر، فتبعوا معايا هاد العروض حتى الاخر. غادي نبداو بهاد ال poubelle، الثمن ديالها هو 40 درهم 800 ريال، اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 100 درهم 2000 ريال. ايضا عندنا panier اولا فاش كنديروا الملابس اولا بالدارجة ديالنا الحوايج اللي كنحيدو من الشير، والثمن ديالو هو 80 درهم 1600 ريال، اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 250 درهم 5000 ريال. ايضا عندنا لوازم السيارة، 4 ديال tapis ديال الطوموبيل والثمن ديالهم 80 درهم 1600 ريال، اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 200 درهم 4000 ريال. ندوزو ايضا نشوفو هاد l'aspirateur ديال الطوموبيل، الثمن ديالها 30 درهم 600 ريال، اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 50 درهم 1000 ريال. كذلك كاينه مراية دائريه الشكل، الثمن ديالها هو 100 درهم 2000 ريال، اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 300 درهم 6000 ريال. وندوزو دابا باش نشوفو هاد المجموعة ديال 3 ديال ال tapis ديال الحمام، الثمن ديالهم هو 60 درهم 1200 ريال، اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 120 درهم 2400 ريال. عندنا ايضا مجموعة ديال 3 tapis ديال الحمام، الثمن ديالهم 60 درهم 1200 ريال، اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 120 درهم 2400 ريال. كذلك عندنا مجموعة أو لوازم الحمام، ثمن يعني عندنا كأس ثمن ديالو 20 درهم 400 ريال. ايضا فين كنديروا فرشاة الاسنان الثمن ديالها 20 درهم 400 ريال. وعندنا بالدارجة ديالنا الشيتا ديال الطواليت الثمن ديالها 50 درهم 1000 ريال. دابا غادي نشوفوا مصباح الماركة ديال MGS، الثمن ديالو 10 دراهم يعني ابتداء من 10 دراهم 200 ريال. وعندنا بواطه فاش كنديروا يعني كنديروا اللوازم ديال ال bricolage، الثمن ديالها 60 درهم 1200 ريال، اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 150 درهم 3000 ريال. ندوزو دابا كاينين العاب ديال الوليدات الصغار، nounours الثمن ديالو 150 درهم 3000 ريال، اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 260 درهم 5200 ريال. وعندنا ايضا chariot باش يتقداو الوليدات الصغار كلعبة في ال supermarché، الثمن ديالو هو 170 درهم 3400 ريال، اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 300 درهم 6000 ريال. ندوزو ايضا كاينه حقيبة ديال الطبيب او الدكتور ديال الوليدات الصغار باش يلعبوا حتى هما، الثمن ديالها 90 درهم 1800 ريال، اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 200 درهم 4000 ريال. وعندنا ايضا مرايات كديكور، الثمن ديالهم 150 درهم 3000 ريال، اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 330 درهم 6600 ريال. متابعينا الافاضل ديال قناة فضاء يارا، احنا مازال مستمرين مع عروض وتخفيضات مرجان اللي مازال ممتدة الى غاية 8 دجنبر. هنا غادي نشوفوا هاد la barre، هاد la barre يعني هادو لوازم الرياضة كنستعملوها في الرياضة، الثمن ديالها 60 درهم 1200 ريال، اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 150 درهم 3000 ريال. ايضا عندنا لوازم الرياضة. الثمن ديالهم هو 60 درهم، 1200 ريال، والثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 100 درهم، 2000 ريال. ندوزو ايضا نشوفوا هاد ال planche يعني planche كنستعملوها للتوازن، الثمن ديالها 80 درهم، 1600 ريال. اما الثمن اللي كان قبل فهو 220 درهم، 4400 ريال. وعندنا ايضا vélo او لا يعني دراجة كنستعملوها في الرياضة في المنزل ديالنا، الثمن ديالها هو 300 درهم، 6000 ريال، والثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 1500 درهم، 30000 ريال. عندنا كذلك ميزان، يعني ميزان للأشخاص، الثمن ديالو 80 درهم، 1600 ريال، والثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 150 درهم، 3000 ريال. نشوفوا كذلك هاد الكرة ديال كرة القدم، الثمن ديالها 80 درهم، 1600 ريال. أما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 100 درهم، 2000 ريال. وعندنا كذلك كرة كنستعملوها للرياضة معها la corde باش كنتمرنوا بها، الثمن ديالها 60 درهم، 1200 ريال. أما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 100 درهم، 2000 ريال. ندوزو دابا نشوفو هاد la corde او لا حبل باش كنستعملوه ايضا للتمارين الرياضيه، الثمن ديالها 40 درهم، 800 ريال. اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 160 درهم، 3200 ريال. ودابا غادي ندوزو لهاد العرض ديال حقيبه، حقيبه كتجر، شوفوا معايا كاينين الوان مختلفه، والثمن ديالها 150 درهم، 3000 ريال. اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 250 درهم، 5000 ريال. كذلك عندنا عرض ديال serviette او لا فوطه ديال جاكا، الثمن ديالها 18 درهم، 360 ريال. اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 24 درهم، 480 ريال. نشوفوا دابا هاد les serviettes او الفوط، ايضا الثمن ديال يعني كاينين على حسب المقاسات، 30 في 30 سنتيمتر، الثمن ديالها 16 درهم، 320 ريال. اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 20 درهم، 400 ريال. وعندنا بالنسبه للمقاس ديال 40 في 40 في 70 سنتيمتر، الثمن هو 40 درهم، 800 ريال. و50 سنتيمتر في 90 سنتيمتر، الثمن هو 60 درهم، 1200 ريال. ايضا عندنا فوطه ديال جاكار، الابعاد هما 30 على 30 سنتيمتر، الثمن هو 13 درهم، 260 ريال. اما الثمن اللي كان قبل التخفيض فهو 15 درهم، 300 ريال. وبالنسبة للمقاس أو للأبعاد ديال 40 على 70 سنتيمتر، فالثمن هو 30 درهم، 600 ريال. متابعينا الأعزاء ديال قناة فضاء يارا، دابا وصلنا لنهاية عروض وتخفيضات مرجان اللي مازال ممتدة إلى غاية 8 دجنبر. نتمنى أنها تكون نالت الإعجاب ديالكم. ما تنسونيش بالاشتراك في القناة، like والإعجاب بالفيديو، ال partage، أيضا خليوا الآراء والتعليقات ديالكم، فمرحبا بكم. وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم جديد العروض. تسنوني مع فيديو مقبل، عروض جديدة أخرى. كونوا في الموعد، دمتم في رعاية الله، وإلى اللقاء.